باهي. عسلامة زياد. باهي، عطينا اسمك الكامل وصيفتك وشنو مشكلتك معناها. انا زياد قراوي من ولاية قفصة، في ولاية سيدي بوزيد، معتمدية رقاب، من جرحى الثورة le 9 جونفي، 9 جانفي. يعني يا خويا تو نعاني يعني في البلاد، قاعد نقصي في روحي، يعني مضروب بكرتوش في الركبة. تو الدولة ما تكفلت بحد شيء، قاعد يعمل في الوعود هكاك، حكاية فارغة. تو يعني ما طمنونيش، وحالتي انا تو اللي عايش فيها يعني الموت ارحم، كان موت شهيد خير يعني، خاطر والماشي نزيد نتعذب اكثر. ولا من حاس بيا في الدولة، لا من حاس بيا حتى حد. وبرشا عباد يعني غلطوهم، قالوا لهم جرحى الثورة، هم طمنوهم، عطوهم فلوس، عطوهم علاج لبرا. يعني تو زي ما عطونا شيء. عملت العملية الأولى في حبيب بورقيبة في صفاقس، وعملت العملية الثانية وصلت عملت grève de faim، grève sauvage في القصبة، عملت إضراب جوع باش وصلت في l'hôpital militaire. أنا عملت العملية الثانية، نحيت الكروشيات، نحيهم غلطة تاع الزربة يا أخي، صارت défaut، ساقي معوجة، شقوا لي 52 غرزة، الكرتوشة مازالت لتو، مست لي العروق العصب، مست لي العروق الدم، ورجلي تو ما تتثنيش. حتى كي مشيت قابلت المرزوقي طمن فينا في حكاية فارغة، قابلت الجبال زيد كيف كيف، يعني عديت معناها ركوبات يعني ماشي وجاي. قداش مرة قابلتهم زيد؟ قداش مرة ريتهم؟ جبالي قابلته 3 مرات، مرزوقي 3 ولا 4 مرات مانيش عارف. آخر مرة قابلت جبالي قال لي راني أنا وزير، يعني قلت له أعطي حقوق العباد، مادام أنت تقعد تخدم على روحك أنت وزير، يعني أعطي العباد حقوقها. يعني يطمنوا فيني بوعود أو باش يمشوا لقطر أو باش يمشوا لألمانيا وكذا وكذا. يا خويا أنا ما حاش بالفلوس، أعطيني صحتي وسمح في كل شيء، أعطوني صحتي وكذا وذاك باش حاجتي، أعطيني علاج البر. أنت زيد كنت تخدم قبل déjà، ما كنتش بطال؟ أنا كنت نخدم في شركة تاع بترول في السخيرة، كنت نخدم لاباس الحمد لله كما العباد الكل. يعني انت ضربت هذيك حكم ربي مش حكم العبد. اما تو انا قاعد نعمل في الثورة الثانية تو وحدي، قاعد الدولة قاعد نفرع فيها وحدي. وغلطوا في العباد، والعباد هم قالوا كذا وكذا وكذا وكذا. عليك بربي، عليه واحد يندموه، واحد يموت ارحم يعني. زيد انا اللي فهمته العملية نتاعك تنجم تعملها كان في الخارج، في تونس impossible تعملها vu que العملية معناها ال cas نتاعك c'est compliqué ويلزمك تطلع على الخارج. وجاوك وعود من طبة des étrangers في l'Autriche وفي فرنسا وقالوا لك نتكفلوا بعلاجك كامل. شي مشكلتك تو معناها؟ انا تو خاطر عندي صحابي مشوا عالجوا برا، ما هو على حسابهم، ما هو مش على حساب الدولة، خاطر فما طبة تكفلت فرنسيس في فرنسا. بعد ما مشى حكى معاهم قال انا مازال نكفلوا، ما عندكش يعني جماعة مضروبين نكفلوا بهم، قال كل شيء نتكفل به، اما مين الاوراق، خاطر نحن الاوراق في تونس يصعبوا فيها على خارج البلد. يعني انت مشكلتك فيزا تو؟ مشكلتي فيزا. معناها على هرم في السلطة خلطت له، وصلت له صوتك، عباد العلاج نتاعك عندك وعود معناها concrètes باش تتكلف بالعلاج نتاعك، مشكلتك ورقة باش تطلع على البر. مشكلتي ورقة هكا هو، خاطر هما طالبين قالوا شيء، مشكلته ورقة وهكا هو. ورقة اللي هي الفيزا c'est ça. يخرج لبرا ونعالجوا علاج كامل. voilà، معناها جريح ثورة ساقو مهدد بال amputation ما ينجمش ياخذ فيزا. voilà. وعباد طالعه هابطة exposition ات وفن و congrès ومانيش عارف، اما هو جريح ماكل كرتوشه في ساقه.